لأن كاب كنت تبقى عركيهم عرختهم بقى تم قتلتيش عرختهم بقى بتاعمي عطوتي وصعتي بنيرم عرختي كوينا ممكن صبغ نهران يرني مسكلت تصمدي على حمسة لاستخوانا نيرناني أرجي أتقال لسالة سخوانا نيرناني صبغ نهراي نبر طوله جن ياو عركي تحادة ورك بحر نار نيرنا خنار صبغ نهراي جبر نيره كاف سعود مستملس كونا ورك مراي تصادفو غيري أوزي خباب دي أوز خباب ولدي محماته زبهال بزقل أمزنو الله أوز عد سب بيت سبمبر قرص حواتي ولين كابجل أخم تحلامزي كابجل أجن وركي أوزين دم توليدم ولدي كاوزين الجلا خيدم كاوزين الجلا مسكرو أبجلا وركي أرنيري أبجلا ورك أرطل خجن مستعركي سدرا أوزي جدي في الجلا وركي أرنيري هاو سبوق زخونا نارانيرو جاو تعركي علت عصرت شوعت مجابيت مسج قلتشان عصرت سلسلة مسجتنا وش سير واقني سدراي نقولنا كني مسجتنا وش تسير واقني نايز جزاها نايز جزاي نايز نورلو هاون متار أسير كاي لا تعالت جزاي أي قالك أنت بتأكل بتندينا هنجزع جرا سير يايلوا هاو علت عصرت شوعت أهوان علت عصرت شو منتي جابان زبال بخرو دينير هو جها جابان وده صوت كذا اليوم سجت يدو خاو أباني تسير ويتمسجت إلني من سير ويل يو دخلتي معنا سير ويل أو تراهم كم زيت نقرني ليم وأخيت بس فرحنا لهم علت عصرت تشعته نعلت إسرا زوجح مصيم 4 سبع كلاش حزم نعيب 4 تيت وقعمني مويتي لهم قريبا تتيت افتجازا خن رهوينا دحان ملكت اللوي تمندقنا على اللوي ملكت افتمندقنا على ملكت اللوي بايزوي جد مويتي لهم نعي ناقول عمقتال جميرم قول قتيلم بدحر قول علما مترشة نوع التجازا قتيلم قاو قتيلم أنا جن كابز عدزي تجهز مكوي وجر سلامة وتنبر العالم الداوت زياتهم كنبر لبي قدات لنا لبي حياة القدات كافتم موقعتي قول عليتي الرأيني خوانا نجارون رخوني عبد لبي مبارد لأن حكمنا ونرخوكن سألاني روم مالتي حجيلا لم بزجور وسأل أول تبوتات كله ختمات حزوق حكمك قالكن زرو أحمل النبر أوش شيء نبر ميدياز بالك سعلم يرخوكن توش بي ساتمون بزح فتنات بدحري وفتينا من خلوكم ميديا الزمحتي تايجن هزنا زي ملعلي كم يلك ملعلي وقرم الله زا طريق وازل لكم زا دحربيتي أبوي أبوي كاوزي قريفون الجلا خير خاو كشاقا شغل له ويلم نعيف قور ليلهم أو أبوي مسيو وهوته يون وهوته زبال حق له وهوته يون مريته وهوته يون حقاو بلبال حقاو ورقة توصيل لاني وهوته مساوني أو 3 أيام ساتم 4 أيام تقاومت يا منير 4 أيام تمساتني تقاوم يا منير أو مسان أخذ شاقا شقنبر أي جب كان مريته بهاي لبنا أبوي كاني حقي منجستي حقي إثيوبيا ويدم حق تجراي بتدم بزله وهو تزبال فوق يدلي بوهو تحيزه كاونا حقا وساقا قرير لكو حجي هاون من تاي وهو توها بزبل أب حق زيولو ساعات قلتشان 10 ورح مقاويت قلت 10 ساعتنا 10 زوقح أباين أبدكين أبعلت جزاين كبير زبله بسرعة عالم ترى زي الجنسايد فسمهم لي قوم زيارة أنا جن حنبل اللي نبر لهم حنبل بتعم حنبل السوق كبي زخنا منابره تبوتان ديامس زبدله عدي لك نريب ولدنا أنا جن ساتم دقوم صدرهم نيوزين ساتم تأثيرهم من بحكي قد حكي حق عزوم أنا جن مستم دقوم بزح سلا زتهلا لغني نحمقون تاو صبغ سلا زي كوني حق زي عفر حق منقسن سلا زي فوقه
فقودو بعلي لقي قلم مغنياتو كم تنهاتهم دليت نخي يقبر ويدم كم تنهاتهم زقورو نمقارس حماق سلا زغانا ساتهم فاتي ما يكونوا زرو شيطان مريح ومبر فاتي من نخي يكونوا كلكم يريلي اسكي تم ناي بيت سبكا قنتات كم يمثل نيرو في الله هزان قلعا قال أبو ورحت عدمي قصرتون هزان نيرا زي الحوري تاريخي نيره كندي يقورو عدميهم قرم الله حدا عصرت 4 عامات يوم قتلهم بغرو ودي تحدا أو عصرت 2 عامات قتلهم حانتي قال شو عته حدا ود 4 نيرو ود 4 عامات هو طعمي توم ود 14 ود 12 قال شو عته دمصو ما يتسمعون انه صع ميتهم زودو صع نعاي ميتي لمس نعاتهم صع زقتلوم انه اوشتو وشت غزانو أو تودر 4 عامات كن حيال بخيات بقيو حيال كانزا تقنزيو مصيوم كدغ وصيوم نيرم مصيوم تملسيوم بطيت داغيمون قتيلهم نخلهم داغيمون كدغ تميسوم ديام فلخلخ نيرم ግን ድምጾም ይስማዕ ነርተም ካለት ተወደር 4 ግን በጣም በقيو እንግዲህ ረይዎም ዞምዮም ጎራውትዮም ሓደ ሰው ነው ይረዳን ሓደ ሰብ ዞም ካብዚዮም አይረዳንም አው ኩሎም መስወድዎም አብዘዚአንያ دو لمنا تمخر أنا بزبزي أنا أنقول جري بزيا نتيرة بزيا جري نفتا تجزاتي أخير خفتا جزاتي نفتا بتكرسياني هادي هاوزي عمي قال له نوح بوت على وبز عمي قزي فتوى كرسيان هادي فتوى كرسيان حالك أفتانا قص جرم مرام زبها له دام حكمنا ونسي حكمني ناو غيره ماي طعمي تيت مستوى ماي طعم نيرن خبيت بصور ماي ناي طعم نقيسي أو قاطع ماي ستين لخل كيلو رجوان مقاقع هنيوني قاو تنقل خمسة علم تقتل مليون جريم ماتي ومبر تنقل عس كم طول زلخا طعمي تمكالة تقاد حانيم بعد كذا ونمل من سلام مريم سلام دهاني علم تاينا غيرناكم نحن دينك تسبعيش ولا بدي لكم خوني خلي وسبعي دحن تنقل أخذ أيام قربتهم مساونتي قدوفون ده تولتهم ما ترش علينا أو غيره